سامع جون البعثيه يضحكون علينا بالسوق، قالوا يلا اللي علا. عنده بطاقة تموينيه مال عدي صدام حسين له مكافاة. تتذكرون هالبالسوق واحنا ندور لان ما نعرف، صح؟ ندور ما بلكي القى البطاقة مال عدي بن صدام حسين وهو يستلم 5 كيلو شكر. هسه انا مال هاي مو حلول، راح ابدد، راح اجيب غير شرطه، راح اسوي مين الشهيد برقبتنا. لحظة لحظه، برقبتنا. قائد الشرطه، اسمعني. يعني بس قالوا روح لهلا. اسمعني اسمعني، احنا هسه اكو لجان يجوز ما تدرون فيها، ثق بالله حولنا ووصلوا للاعدام، احنا مو كل شيء نحكي. اللي يعاقب واللي يصير واللي يقصر قد توصل عقوبه الاعدام. اسمعني، اكو حكومة محليه، انا مو راسا يقال فلان، اكو اجراءات وتحقيق حكومة محليه. انا اتهموا وجهت وحكيت وياهم، المحافظ كذلك، الاخوة الموجودين هنا. هاي الاجراءات ان شاء الله راح يعني انتم ترضون. شرط عليها رحمه الوالدين، بس ما راح تستخدم لا استخبارات خان بني السعد اهل الخان كلكم شواهد على كلامي. لزموهم متلبسين بجريمة يخطفون الناس. عند علم سيد. خل احكيها، بسرايا السلام مو تلميع، بسرايا السلام اعلى من هذا الشيء، هم كل الحشد الشعبي اعلى من هذا الشيء، مو تلميع. وطلعوه، لزموهم وطلعوا 4 ايام 5 طلعوا. 3 ايام وطلعوا. مو حلول. طلعوا شاهد. اعطيك نبذه مختصره عن مجلس محافظة ديالى، عبارة عن صراعات سياسية. روضة مو مدرسه ابتدائية من السادس ابتدائي فما فوق، لا روضة. من نشكل المجلس اليوم؟ تو كتلة الاحرار ويا ائتلاف ديالى. قالوا ها صاروا ويا السنة. تعال تعال بيها، تعال جيبها. بدر صارت يا جماعة المطلق. اي جيبها، قلب ما نخاف السحر، يطلع طلعوا يعني كلها المجمعي. جبتي. ما ادري ما من بقى. صار محافظة. كلها جابت ما سيارات. عندنا مجلس محافظة بدياله، والله العظيم ما عندنا يا مجلس يمي. محافظة بدياله. وانا ابن دياله واقول خلي يسمع السيد المحافظ، يلا جيب، خلي يسمع تعال، محمد جيب جمر ولك. ووصلوها لام حسين ولا مال الكلهم غير مبرين الذمة. اسمعها من انا العبد الحقير، نصف ذنوب ونصف عيوب، وانتم هو الله ما تارس خشمكم. اجيتونا بغير وجه بالانتخابات، وما جزاء الاحسان الا احسان. والله اردني سلفي، وزير صحة اردني سلفي وقع صار كبير، قدم استقالة، استحوا قدم استقالة. تجيني الفواجه حسيت تتضارف او اسوي عوائل الشهداء محتاج 50,000. اقول لك احنا عندنا محتاج 100، قدم استقالة. جندي بالحرس الجمهوري من كنت اداوم بزمن صدام، باق محفظة مال جندي، جمعنا امر فوج لقى المحفظة، تدرون ايش قال له؟ والله كظمني اليا مالته، قال له ولي العربية وين؟ كلكم عندكم ولد عشاير وعشاير عصير، حيا الله بني تميم، حيا الله المعامره، لا. خلوا موقف مشرف لعشاركم، خلوا موقف مشرف لولدكم. من يقول ما ابني أدري، تعال، يسالون ابنك ليش المحافظ قدم استقالة؟ والله اسوة بشهداء خان بني سعد. المعمور اسمع، حمدان يا اسمع، بكان قدموا استقالتكم. انفجار، سجل تعال، موقف بكان شارع انفجار. عبد الله، بلكي الله يغفر ذنوبكم. عيب 100 والله عيب. وين السوق؟ بكان انفجار. مو قنبلة نووية، جاني لابس قاط واقف لهيجي، راح اغير هذا وراح اجيب هذا. عيب عيب، لا تفيدك المونيكا ولا تفيدك الكرسي ولا تفيدك المقاولات. وش تسوي نسوي؟ غير مبرين ذمه وانه وقفوا وياكم يوم جبار السماوات. بارك الله فيك. خلي تفيدكم. يلا. هو شنو الكاس؟ وصلت الرسالة، وصلت. اخوي عنده اربع بنات وسكافو. 100 100. اربع بنات عنده، ما عنده ولد والله. ليش يموت؟ ليش؟ معوق بتر منه ليش؟ ليش؟ شنو ذنبه؟ 100 100. وزير سلفي وهابي يقدم استقالة، فاروق عبير، وانتم جايين تطمون على الحسين. يا حسين هذا يا علي بن ابي طالب، مو انت محافظ قدم استقالتك، محافظ دياله طالع شرطه، قدم استقالتك فما وجهك. 100 100 100 100، والله العظيم ما عندكم مهرب. زين وها اسمي سالم ياسين من هل العقابي، عندي بسطين مال خوات، وارد هذا الشيء، وارد وارد، انا قلت لك وارد. قدم استقالتك، والله العظيم موقف مشرف لك.